انا تعرفت على واحد الدري في تيندر، وهاد الدري غيصدق لاباس عليه بزاف. بقيت كنهضر انا وياه لمدة شهر، شافني شفتو، تعرف عليا تعرفت عليه. من بعد شهر درنا غادي نتلاقاو في واحد البلاصة قريبه المحمدية. تلاقيت معاه اول نهار غنتلاقى معاه، نفس الشخص اللي شفتو في تيندر هو اللي تلاقيت معاه، نفس الهضرة، يعني ما كذب عليا في حتى شي حاجة، كلشي قالوا ليا. وليت كنخرج انا وياه تقريبا جوج مرات في السيمانة، مرة في السيمانة، ولينا كنتلاقاو بزاف ولينا كنهضروا بزاف. وما نكذبش عليكم انا وليت كنبغيه وولفته، وكنت كنحس بنفس اتجاه الاحاسيس من جهته هو، حتى هو كنحس فيه ولا كيبغيني وولفني. قبل ما نكمل القصة نرجع نقول لكم قصة ماشي ديالي، ديال بنات اللي كيعاودوا لي قصص وانا كنوصلها لكم حيت فيهم العبرة. واي واحد بغى يعاود قصته خلي لي فيسبوك ولا انستغرام، مرحبا بكم كاملين. حيت اخر قصة عاودتها في قصة ديال ازار، وجاوني بزاف ديال التعاليق كيعيروا فيا انا بحال القصة ديالي انا. اي واحد بغى يوجه شي رسالة لصاحب القصة يوجهها لي هو، ماشي ليا انا. نكمل لكم، اي انا كنعاودها بالطريقة بحال انا اللي عليا انا باش تكون القصة زوينة وتعيشوا معاها. تلاقينا ولينا كنتلاقاو كل مرة. هذاك الدري اللي قلت لكم لبس عليه، عنده طونوبيلات، عنده الماطير، عنده فلوس، ولكن فما كنت كنسولو على الخدمة ديالو ما كيبغيش يجاوبني زعما جواب صريح وواضح. كل مرة كيهرب ليا، كيقول لي عندنا مغازات كنبيعوا الطوموبيل، مرة كذب عليا ونسى قال لي لا راه كنكريو غير الطوموبيلات ماشي كنبيعوهم. كل مرة وشنو كيدخل ليا، وانا شكيت فيه كيدير شي حاجة اخرى من غير هادشي، حيت فاش كنسولو كيولي غير ما كيبقاش يشوف لي في عيني، كيولي غير يتهرب من الجواب، ما كيبقاش يقول لي جواب صريح وكيبدل لي الموضوع. وكل مرة كان كيجيني بموتور كبير واعر، كل مرة كيجيني بطونوبيل، يعني فلوس غير كيخسر، كيوقف عليه شي واحد كيجبد غير 200 درهم كيعطي، ما كيفكرش في الفلوس. واحد النهار كنا خارجين انا وياه، كنا في الطوموبيل، كنا غادي نتعشاو تقريبا مع 8 ديال العشية، كنا غادي لواحد ال resto، وجاه التليفون هضر معاه ويجاوب. السيد تبدل ملي جا في التليفون، تبدل لي اللون في وجهه، تقلق بحال تصدم بحال خاف. المهم ما بقاش داك السيد اللي كنعرف. هاد السيد يوسف نقولوا سمي الاسم ديالو ولا، مهم في الاخر غادي نقول لكم علاش قلت الاسم ديالو. المهم تبدل، سولاتو قالت لي علاش مالك خفتي، شنو وقع، واش وقع شي حاجة للدار؟ لا قال لي لا ما بغاش يقول لي. قال لي حاجة وحده اللي غنطلب منك، غنخلي عندك واحد الامانة، هاد الامانة حافظي عليها عافاكم ما تحليها ما حتى شي حاجة، غنمشي وغنرجع، الا رجعت بكري غنجي عندك، ما رجعتش بكري خلي حتى للصباح ونتلاقى معاك ورديها ليا، راني ما نقدرش نديها معايا دابا. قال لي خاصني نمشي دابا، ما غنمشيو، سمحي لي ما غنمشيو نتعشاو، ما غنقدرش حتى نوصلك للدار، راه ما غاديش نقدر، راه خاصني نمشي دابا. السيد زربان وتبدل الالوان، اللون في وجهه ما بقيتش عارفه مالو، ولا كيزرب ولا غير كيقفقف. طيح التليفون من ايدو، هبطت من الطوموبيل، حل ال coffre ديال الطوموبيل وجبد واحد ال sac ماشي كبير وماشي صغير، قالت لك متوسط، كحل من ال coffre. قال لي خلي عندك، سيري شد لي، وقف الطاكسي، خلص الطاكسي، هي سيري نيشان الدار، ما تدوري لهنا لهنا، راني غنصوني عليك 15 دقيقة كاينه ديال الطريق، غنصوني عليك نلقاك في الدار، ما تمشي حتى شي بلاصة. وحاجه واحدة اخرى اللي نطلب منك، هاد ال sac ما تحليش الله يرحم لك الوالدين، خليه عندك، الا رجعت بكري خرجيه ليا، ما رجعتش خليني حتى الغدا ان شاء الله وغادي نتلاقى معاك وجيبيه ليا. قالت لك انا صافي ما قلت والو، السيد زربني بالكثرة الزربه وداك الشيء، خفت انا في بلاصة، خفت ما عرفتش شنو واقع. عرفتي اخبار الموت، قالت لك تسمعيها وما تكونش عندك هذيك ردة الفعل اللي دار هو، كيفاش زربني، كيفاش شد الطاكسي، كيفاش خلصو، كيفاش جبت الطاكسي، ويا غير سيري بالزربه، سيري. مشيت ركبت في الطاكسي، مشيت للدار هذيك الليلة. المهم فاش مشيت للدار، دازت تقريبا شي 5 دقائق، رسل لي message، قال لي واش وصلتي؟ قلت لي لا راني قريبه للدار. عاود رسل لي message، قال لي واش وصلتي؟ ما كيجاوبنيش، نقول له واش وصلتي واش وصلتي واش وصلتي. فاش جاوبته قلت لي راني وصلت للدار. من تما رسل لي message، قال لي لا ما جيتش عندك في الليل راه حتى الغدا ان شاء الله. تما رسلت ال message، طلعت ليا غير الشرطة، سد ال connexion ولا طفالي التليفون. المهم ديك الليلة بقيت كنتسنى يطلعوا لي الشرطات ولا يجاوبني، ما دخلش كاع، بقات طالعه غير شرطه. بقيت صونيت عليه تليفون طافي. غدا كنتسناه لا، قبل غدا عاوتاني نكمل على ال sac اللي وسط دات معها للدار. قالك دارني راسي بزاف، خزنتو على الدار، على ماما، على كلشي. ما نكذبش عليكم، ال sac ما يمكنش تدخلي ال sac شي واحد اللي فيه شنو فيه، يقدر يكون فيه بزاف ديال الامور، الله يحفظ. وقال لي فاش عطاه ليا، قال لي ما تخافيش، هذاك تمشي باك بعيد وتصحابي راسك فيه حشيش ولا فيه هكا وتخافي وتقولي انا غنغرقك معايا. ما فيه حتى شي حاجه، فيه شي فلوس، شي حاجات، شي فلوس وشي حوايج ديولي شخصيين. الا كنت كعزيز عليك وكنتي كتبغيني بصح حافظي عليهم، من هنا الليل ولا غدا نجي نديهم. وراه علمني زعما ما تخافي من حتى شي حاجة من ال sac. قالت لك انا ضرني بصح راسي، بغيت نعرف شنو في هاد ال sac. مع 3 ديال الليل تقريبا فاش بقيت كنتسنى في message يجاوبني داكشي، ضرني راسي، مشيت حليت ال sac، لقيت ال sac النص ديالو كامل عامر غير فلوس، يعني ماسو على ماسو، يعني النص، يعني sac قالك متوسط، النص ديالو عامرة فلوس. من بعد هذاك الشيء الاخر فيه تقريبا شي جوج جاكيطات، وقالت لك فيه تليفون ايفون، وفيه تقريبا شي 4 الساعات. قالت لك انا ما ديك الساعات ما عارفاش ديك الساعة حقهم وثمنهم، دوك الساعات غيكونوا غاليين بزاف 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 كثار ما كتصوروا. قلت لك الساعة بالو ليا انا ساعات عاديين، حيت انا ما كنعرفش الساعات وما عنديش معاهم وما عارفاش شنو كيسواو. ولكن تصدمت ملي حليت ال sac وتصدمت النص ديالو كامل عامر غير فلوس. بقيت غير مصدومه. رجعت ديتو ودرتو تحت الناموسيه. المهم تاكدت بلي ما فيش شي حاجة وحده اخرى بدوك الامور المهم اللي نتوما على بال بيهم اللي تخافي منهم. رجعتو تحت الناموسيه، بقيت كنصوني عليه والو، التليفون طافي. الغد لي نفس الشيء، التليفون طافي، طالعه الشرطه. داز يوم الثاني، الثالث، الرابع، ما عرفتش فين غنلقاه، فين غنصوني عليه، فين غنسول عليه. ما كيدخل لا فيسبوك لا انستغرام لا واتساب، التليفون طفى، اختفى. دازت سيمانه هو مختفي. بقيت كنرسل invitation لصحابو اللي مصور معاهم، اللي مكومونطي ليهم. هو داير حساب شخصي، قالك ما كيبوستيش بزاف، ولكن تصاور القدام اللي عنده. نزلت بقيت كنرسل، حتى حد ما كيجاوبني. دري جاوبني، رسلت ليه قال لي اختي شنو كاين؟ قلت لي اسمح لي نسولك على الدري، راني كنعرفو وغبر وبغيت نسول عليه. ملي قلت لي هاد الهضره، قال لي سمحي لي ما كنعرفوش، وعمري ما هضرت مع هاد الدري وما كنعرفوش، وقيلا راك غلطتي. هو هذاك الدري اللي هضرت معاه كومونطي لي في التصاور قدام، صاحبي منور وداك الشيء، ومجاوبو دار لي قلب، قال لي انت خويا، تصور عليهم اعوام، ولكن راه كيعرفو. ما يمكنش شي واحد غادي تنسى وتكوني مصوره معاه ولا مكومونطي، واخا التصاور يكونوا دايز عليهم 7 سنين، 8 سنين، وغادي تنسيه، مستحيل مستحيل. دازت ايام ودازت سيمانات ودازو حتى شهوره والدري اختفى، ما رجع طلعوا جوج شرطات في واتساب، ما شعل التليفون، ما جاو في فيسبوك، ما والو. الدري بحال عمرو ما كان وخلى عندها ال sac. من تما هي قالت لك انا قالت لك ماشي غير كنت انا ماشي طماعه ناخذ sac ونغبر، انا داك السيد بغيته من كل قلبي، بغيته ديال بصح، ومازال كنبغيه ومازال كنسول فيه ومازال كنتسنى شي message من عنده. ما كيدوز شي صباح ولا شي عشية ما كنطولش على ال profil ديالو، ما كنصونيش عليه وما كندخلش الواتساب نطول لا يطلعوا لي جوج الشرطات. كن لحد الان غير كنسول وكنبري عليه شي حد يوصلني ليه ويوصلني لعائلته. ما عرفتش، وللاسف انا ما كنتش كنعرف حتى كنيتو، ما كنتش كنعرفها حتى شي حاجه، ما وصلتني ليه. الفيسبوك ما عندي اللي فيه لا عائلته، ما عندو فيه لا عائلته ولا حتى شي حاجه. حد الان كنتسنى فيه، كتسنى في يوسف. مريم كتسنى في يوسف لحد الان وبغات تعاود القصة ديالها. هاد القصة حقيقية 100% البنات، واي قصة كنعاودها لكم كيعاودوها ليا وكناخذ عليها ادله، عاد كنجي نعاودها لكم. مريم كتقولك انا ما طمعش، كيف ما عطاني sac، كيف ما باقي، كيف ما عطاني الامانه، ما قربت لتا شي حاجه، ومازال كنتسنى فيه ومازال عندي امل يرجع، وان شاء الله يرجع يوسف لمريم وياخذ امانته وتكون بيناتهم حاجة كبيرة ان شاء الله. وهذه القصة ديال مريم جيت نعاودها لكم. ان شاء الله يوسف يكون في شي بلاصة يسمع هذه القصة ويمشي عندها.